تحيا الجزائر. رشيد. خاوتي زوج، على بالك دوكا خرج من الحبس، على بالك. رشيد معنا، سي رشيد، رشيد دقيقة، شوفوا معنا سي رشيد. والله والله يعطيكم الصحة. شوف، على بالكم، والله بارك الله فيكم. شوفوا، والله يعطيكم الصحة. المشكل مرة على بالكم راني مقرف، على بالكم حتى الغدوة الصباح نقرف ان شاء الله. اسمع، راك وجدت تمر ولا حليب. والله يعطيكم الصحة. شوفوا، حاشا، شوف، حاشاكم، راني مقرف. معليش يا ودي، اقعد معنا، اسمع، اقعد معنا ساعة في والله شوف يا جماعة الخير، يا جماعة الخير، يا جماعة الخير، مازالوا لي ما شاء الله، وبربي ان شاء الله نرجع عندكم وتعرفوني نرجع باذن الله نرجع، وتعرفوني بلي عندي كلمة واحدة ماشي زوج. يعطيكم الصحة. يلا حلو المحر. ورانا عاد Mais non, c'est la route. On va, والله ما قالك البروكيرا، قال لك ما تروحش. كان ولاية البيض كان. ارواح ارواح ارواح. بارك الله فيكم. صحيح. صراحة اليوم بديت إضراب الطعام 90 29 يوم باه الجزائر تكون بلاد حرة ومستقلة، والشعب الجزائري يكون حر، ما يموت في البحر، ما يدخلوه الحبس. أنا قعدت 14 شهر ونص في الحبس، ونقول لكم صراحة شفاء تاع الحبس ما شاء الله، او في القريعه او هنايا في البلديه، ما شاء الله الناس كاع ولاد فاميلا، ونشكرهم، وخاصة نشكر المدير تاع الحبس هنا في الأبيض سيدي الشيخ، ما شاء الله. البارح جاب لي ستة طبة، ستة، six médecins، ما شاء الله، فاتوا عليا كل شيء. صح عندي مشكل كبير مع البروستات، يعني gonflات على 46% في هذو 50 يوم، لانه ما بغاوش يجيبوا له طباب. بصح الحمد لله، الحمد لله، واحد يموت في بلاده وما يموت في الخارج. وبارك الله فيكم والسلام عليكم. يعطيكم الصحة. ان شاء الله بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. هيا روح، هيا روح. ماشيني على ثني ربيض.